السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت نحضر معكم بولو. المهم عندي هنايا نص يترو ديال الحليب، واحد كاس دانون ديال vanille، 75 غرام ديال السكر، واحد صفار البيضه، واحد مغروفه كبيرة د الطحين اولا نشا اولا crème pâtissière اللي كان موجود عندك. انا عملت هنايا مغروفه كبيرة ديال الدقيق، واحد la vanille. وبالنسبة للنكهات حتى نحضروا هاد الكريمة وديك الساعات كندوزو النكهات. مهم نبداو بسم الله على بركة الله. نعملو هنايا السكر والدقيق، نخلطوه مزيان باش ما يتكورناش في الحليب. نضيفوا له حتى السكر فاني، نفرغوا الحليب ديالنا هنايا. نخلطوا هاد المكونات مزيان، طحين والسكر وفاني باش ما يتكورناش في الحليب. نضيفوهم على الحليب، نضيفو الصفار ديال البيضة، نحركو مزيان البنات ونعملوهم على النار. انا رجعت لكم البنات، ها الكريمة ديالنا ها هي واجدة، كتجي ثقيلة شويش كيف ما كتشوفوا. دابا نخليوها تبرد عاد نضيفوا لها دانون، نبدلوا لها الاناء هذا اللي فيه باش تبرد دغيا. بسم الله. المهم هاد الكريمة هادي اللي وجدت معاكم تقدروا تضاعفوا القياس ديالها وكتقسموها على حسب النكهات اللي غتعملوا. حتى كتخلط قلت لكم البنات كتضاعفوا لا المقادير، وبالحق حتى كتضيفوا لا دانون، وديك الساعة كتقسموها، قسموها على حسب النكهات اللي بغيتو، كتقسموها في الاناءات وكتعملوا كل وحده النكهة اللي بغيتو، وكتعملوها في الموليس ديال البولو. انا غنستعمل هادو وغنعمل فريسة، ويمكن نقسم هاد الكمية هادي صغيرة عملتها، غنقسم نعمل فريسة ونعمل شوكولاط. المهم نتسناو هذا دابا تبرد ونضيفوا لا دانون. ها هو البنات بردنا الخليط ديالنا، نضيفوا له دابا دانون. نخلطوه مزيان. ها هو البنات تخلط. دابا نقسموا هذا الخليط. انا بغيت نعمل فريسة وشوكولاط. ما بغيتش نعمل قياس كبير غير باش نوري لكم كيفاش. نضيفو النكهة ديال الفريز، جاني مغلوقه البنات. المهم نتوما عملوا غير شوية ديال النكهة، عملوا قل من هيدا. نعملو شوكولات مسوس غبرة، وكتعمل اي نكهة. المهم الاساس هو هاد الكريمة هادي، وكتنكهها باش ما بغيتي، بقهوه، ب fraise، اي نكهة بغيتي. انا عندي اخر في فريغو جامد، بغيت نشارك معكم هذا. انا البنات عمرتهم في ال moules ديال البولو. هذا غنعمل له العويدات، حيتاش العويدات ديالو عندي فيهم polos اخرين في فريغو. المهم هذا نعمل له هيدا، نعمل له papier aluminium. هيدا البنات هيدا بهاد الطريقة هادي. كتقب في الوسط التقيبات صغارين باش كتعمل العويدات. هيدا البنات كتخليوه حتى كيبرد شويش، ما تدخلوهش فريغو هيداك سخون. هيدا البنات بالنسبة لهاد نص يترو د الحليب خرج لي هذا وهذا، وشاط لي شوية ديال الشوكولاطه عملته هنايا. انا ندخلو من الفريغو ملي يجمدو ان شاء الله نرجع لكم. انا رجعت لكم البنات بعد ما جمد لي بولو ديالي. دابا انا ذوبت شوية ديال الشوكولاط، دابا غنبدا نغطسو في الشوكولاط ونزلو يبرد. المهم انا كنسخنوه هكذا بيدي، الحرارة دابا الجري ما كيزول. كتخشيوه على هذا الشكل هذا. كتخليوه يقطر شتيتو. كتعليوه هيدا البنات شويش، كتنزلوه باش يبس. وبالنسبة للشوكولاته الا جاكم قاصح زيدوا له شوية د الزيت باش يخفف. ما يجيش فيه الشوكولاته غليظ بزاف، خفوه بشوية د الزيت. هيدا البنات على هذا الشكل هذا. انا هذا ديال الشوكولاته غنمثلو شوكولاط اسود، واخرين غنعمل لهم شوكولاط ابيض. خليه حتى ينشف شويش. هيدا البنات نكملوا الكمية ديالنا ونرجع لكم البنات. انا رجعت لكم البنات، ها الشكل النهائي ديال البولو ديالنا ها هو واجد. نتمنى تعجبكم الوصفة، ما تنساونيش اخوتي ب like بالاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.